اللهم صل على محمد وال محمد. السلام عليكم شباب، عين اخوان سمعونا تفاصيل هذين الحمامات. العدد 51، ينحسبن 50، يطيرن بكربله، تجي تطيرها بسطحها وتاخذها. كلها بيض، كلها تك ورده، بيهن تقريبا بس 6 قنزوعتين، بيها 5 هاي مصبوغه، الله شاهد وياها، بس صبغهن على مود فرخات بصفة راد يوقع من عندي. طيور تطير بحارة قوية ومعروفة، تجي تسأل عليها وتاخذها، تريد تجي تطيرها، شو تريد بيك خير وتدلل. الحمامات كلها حلوة وصغار، بيها 2 1 أبلغ من عندها بهالعدد، والبقية كلها بلابل. صلوات على محمد وآل محمد. كلها.